الحمد لله الذي جعل القرآن مصدر اللغة العربية وجعل منابعها المدارس الإسلامية، والصلاة والسلام على صاحب الفصاحة والبلاغة وعلى آله وصحبه المطهرة، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أيها الإخوة في العقيدة، أولا إني أحييكم بتحية الإسلام الخالدة على المتولين لإدارة هذه الحفلة الميمونة ورئيس الحفلة المباركة وسادة العلماء والفضلاء بصفة خاصة. أيها السامعون المحترمون، هذه الحقيقة لا تجحد ولا تنكر، ونحن بصفتنا مسلمين نعتقد أن اللغة العربية جزء لا ينفك من حقيقة الإسلام، ولها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أنحاء العالم، ولا يمكن فهم القرآن والسنة والكتب العربية الدراسية الخارجية، يعني لا يمكن فهم الشريعة الإسلامية المطهرة دون هذه اللغة الفصيحة. فلذا قال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من الدين. وقال ابن تيمية رحمة الله عليه رحمة واسعة: العربية من الدين وتعليمها واجب. فيا سبحان الله، ما أحسن قدر هذه اللغة وشانها وأهميتها. موجز الكلام أن اللغة العربية ضرورة دينية وشرعية ولجميع المسلمين لازمة، ولهذه الضرورة الدينية اهتم علماء شبه القارة الهندية من البداية بتعليم هذه اللغة المباركة بطرق مختلفة، وألفوا الكتب، الجرائد والصحف بعناوين شتى في هذه اللغة، وأسسوا المدارس الدينية والمعاهد الإسلامية لدراستها أقصى جهودهم ليلا ونهارا. أيها الحاضرون المكرمون، لا مراء في أن المدارس الدينية مصادرها ومنابعها ولها دور فعال باهر في نفخ الروح للعربية ونشرها وترويجها وإشاعتها وتعليمها، وجعلت جميعها مقصدا أصيلا أساسيا، وقدمت لها اهتماما بالغا قراءة وكتابة وتكلما. وكذلك هذه الحقيقة أن المدارس الإسلامية تقدم تعليمها باللغة العربية وتقوم بالدروس الخاصة في الأوقات الفارغة، وتلقي المحاضرات وتعقد المجالس العلمية بشكل الأسئلة والأجوبة، وهكذا تصدر الجرائد والروائد والرسائل والمجلات الأسبوعية والشهرية والسنوية، ليكون طلابها ماهرين وكتابا بارعين في الزمن الآتي. وهذه السلسلة الذهبية لم تزل قديما وحديثا في جميع المدارس الإسلامية من الهند وباكستان وبنجلاديش وغيرها من الدول العربية. لكن يا أسفا على المدارس في دولة نيبال وعلينا وعلى علمائنا المدرسين فيها، لأننا نغفل عن أداء مهماتنا
تجاه هذه اللغة، ولا نشعر بمسؤولياتنا عن تعليم الطلاب باللغة العربية. أيها السادة الأفاضل، هذا ظلم عظيم على هذه اللغة العظيمة، وغدر بلغة القرآن والسنة والشريعة المطهرة. فالحاجة، بل أشد الحاجة، أن نكثف جهودا مضنية في الدراسة باللغة العربية، ونشعر بالمسؤوليات الكبيرة عن تعليم الطلاب بهذه اللغة، ولا نغفل قيد أنملة عن أداء مهماتنا تجاه هذه اللغة. فعلينا أن نوثق ونعزز الطلاب نحوا وصرفا، فصاحة وبلاغة، ونعودهم قراءة وكتابة وتكلما، ونقيم بيئة علمية ومحادثة عربية ليلا ونهارا، وندرس بعض الكتب الدراسية بهذه اللغة الكريمة، وأن نحظو حظوا على المدارس العالية الواقعة في المملكة الأخرى. أكتفي بهذه الكلمات الوجيزة مع الشكر الجزيل لجميع أعضاء المعهد الإسلامي العربي. أخص بالذكر فضيلة الشيخ حماد الموقر الأمين العام للمعهد الإسلامي العربي، وفضيلة الشيخ المفتي القاضي أبو بكر الصديق الموقر المدير والأمين العام للجامعة العربية دار العلوم راني كاتماندو نيبال، وفضيلة الشيخ عزيز الرحمن الموقر رئيس هيئة التدريس لهذه الجامعة، حفظهم الله ورعاهم، الذين فكروا لمدارسنا الإسلامية في دولة نيبال وطلابها وأساتذتها في تعلم وتعليم هذه اللغة بكل شوق ورغبة. وأدعو الله عز وجل أن